فحب يعمل فرحه لانه حب يوفر. فعمل فرحه في مشهد من فيلم ليلى بنت الاغنياء. فوفر مصاريف الفرح في المشهد، عزم كل الفنانين ورا الكاميرا وخلى ابطال العمل قدام الكاميرا عشان يوفر مصاريف الفرح والقاعه والتورته والجاتو ده حقيقي فعلا، معروف عن انور وجدي ان هو كان حريص شويه، لكن طبعا هو فنان كبير وله قيمه وله مكانه مع الفنانه العظيمه طبعا ليلى مراد. بعديه استاذ حمدي رزق طبعا عمل انفراد صحفي لاستاذنا وعمنا والخال الابنودي في المستشفى. عمل هذا الانفراد وهذا التحقيق الصحفي. لازم نشكر المصور فعلا، خدنا مجموعه صور في العدد اللي فات ده والعدد اللي قبليه. لا دي لازم زي ما انت قلت نشكر الاستاذ حمدي رزق على الموضوع ده وعلى وتوقيته بالظبط. تروح المستشفى وتعمل الحوار وانا عايز اقول حاجه، انا صورت الابنودي كتير على فكره. الابنودي بيبقى حريص جدا انه يظهر في ابهى صوره ليه. يا سلام. فمش عارف بصراحه ازاي حمدي رزق الاستاذ حمدي رزق قدر ازاي يقنع الدكتور ابنودي انه يعمل مع هذا الحوار في الوضع ده. الاستاذ ابنودي له قيمه وله قامه وله تواجد على الساحه. احنا طبعا لنا عظيم الشرف ان احنا بنتعامل مع الدكتور ابنودي في الصور. ده مين ده يا معلم؟ ده كتب طارق الجبري. دي صوره عايز اقول بحيي فيها جريده الدستور وبحيي زميلنا محمد معتصم اللي كان معانا في الدستور لحد وقت قريب، ولكن هو حاليا الان معار لدول الخليج. هو عمل فكره باب محمد المعتصم. محمد معتصم ده هو دلوقتي في عمان. في عمان في عمان بالتعاون مع الاستاذ ابراهيم عيسى عملوا فكره باب نقدر نتكلم فيها عن الناس اللي ماتوا. تفتكر فعلا. فطبعا هو بعيد عن كان بره الدكتور عمرو عبد السميع كتب مقال، يعني كتب كلام كتير قوي عن تعيش وتفتكر. ده بيشوف ان هو من الابداعات المهنيه المحترمه بالظبط، وانه من الابواب اللي مش كتير قوي بيلجأوا ليها، وكان فعلا اشاد بالظبط فعلا. ده من الارشيف برضه. ده صور ارشيفيه طبعا. ده شارل شابلن موجود في مصر سنه 31 او سنه 32. كان شارل شابلن حب يزور مصر فعرضوا له فيلم هنا في مصر. لان عارفين شارل شابلن من الناس اللي اثروا الحياه الفنيه بمجهود جبار. فطبعا كان لازم ما ينفعش انه ما يزورش مصر. وفعلا الراجل جزار مصر هنا ودي صور ارشيفيه مهمه جدا بنتكلم عليها. اشكرك يا عم طارق. ومعلش هو في مجموعه صور تانية بس الحقيقه الوقت حكمنا. في صوره انت عايز لا في صوره عايز اتكلم عليها بقى مش صوره بقى كده. انا عايز استغل ان البرنامج برنامج مؤثر وله تواجد. في صوره معينه انت عايزها بقول لك عشان يظبطوها عندهم ولا لا خلاص متهيألي في لو شفنا الاستاذ فاروق ابراهيم عم المصورين الصحفيين في مصر طبعا اللي اسرى الحياه الصحفيه بارشيف جبار. احنا شفنا صوره كده لو شوف معانا صوره لو في الكنترول موجوده للرئيس الراحل انور السادات بالاندروير وفي صوره ثانيه ليه ومظبط شنبه طبعا. فانا بحيي استاذنا العظيم واتمنى يكون معانا في حلقه هنا ثانيه. لا ده انا هعتز بيه. اسمح لي برضو ان انا يعني استغل البرنامج واوجه عن طريق استاذ جابر كلمه للسيد حبيب العدلي. ان احنا سبق قعدنا مع اللواء حمدي عبد الكريم مدير الاداره العامه طبعا. عايز اقول لك ان حمدي عبد الكريم ده علامه من علامات التعامل الحكومي مع الاعلام. راجل في غايه الاحترام. انا بكلمك بامانه بالظبط. وانا واثق من الكلام اللي انا بقوله جدا. بالظبط. اتمنى انه يوفر لنا سبل العمل بهدوء جنب الامن. لان تملي الامن عنده ثقافه المنع. ولو كان على موضوع المنع ده عايزين نعمل وقفه شويه. لان في صحفيين النهارده كمان بيتمنعوا مش مصورين كمان. يعني لو قلنا زميلنا الاستاذ العظيم محمد توفيق وده صحفي له قامه عاليه في الدستور النهارده بيتمنع من دخول وزاره التربيه والتعليم عشان الراجل عمل موضوع ثبت فيه كذب. وزاره التربيه والتعليم عايزين تقعدوا مع فعايزين نقعد حمدي تاني مع اللواء حمدي عبد الكريم والسيد النقيب نتصل باللواء حمدي عبد الكريم بالظبط كده. بالعكس يعني انا شايف والسيد النقيب يشوف لنا حكايه منع الصحفيين من دخول الوزارات. شيء مهم جدا. والله انا اثق تماما في كفاءه واحترام اللواء حمدي لكافه الوسائل الصحفيه.
وراجل الحقيقه دمس الخلق جدا وهادي جدا، ومفيش حد بيعمل مشكله او بيقول على مشكله في وزاره الداخليه لما بيرد عليه. انا بتابعها من خلال الجرايد الحقيقه يعني. اتمنى يكون شايفنا دلوقتي، فانا اتمنى فعلا يكون شايفنا ويوفر في تعامل متبادل بيننا وبين، واحنا من خلالنا هنتابع مع اللي هو حمدي عبد الكريم، ولو جاء اي رد فعل منه انا هبلغكم، وان شاء الله تبقى المساله في احسن صوره للمصلحه. ما بنتكلمش على اي حاجه ثانيه. متشكرين جدا. معلش يا ياسر، انا هاخد بس خبرين من الشارع الصحفي وارجع لك على طول. شارعنا الصحفي النهارده في عدد كبير من الزملاء الصحفيين قاموا بالتوقيع على مذكره تطالب نقيب الصحفيين واعضاء مجلس النقابه باتخاذ الاجراءات الفوريه اللازمه لتفعيل مشروع هيكل اجور الصحفيين المقدم الى المجلس الاعلى للصحافه والمجمد بادراجه منذ عام 2005. طالب الموقعون بضروره مراجعه الحد الادنى للاجر الوارد بهذا المشروع ليتناسب مع مستوى الاسعار ومعدلات التضخم الحاليه ومراعاه تدرج الزياده في الاجور بالنسبه لمستوى الخدمه وبالنسبه لسنوات الخدمه. تمسك الموقعون بان لا يقل الحد الادنى لاجر الصحفيين شهريا عن الحد الادنى اللي تم التوافق عليه والبالغ 1200 جنيه. هو لسه ما تم التوافق عليه لكن ما تمش الموافق عليه. دعا الموقعون مجلس النقابه بالمبادره بعقد اجتماع طارئ لهذا الغرض، وبدأ تحرك جامد بمشاركه الجمعيه العموميه لتحقيق المطلب ده. خبر تاني بخصوص فتح تلقي طلبات الترشيح لانتخابات رابطه محرري الشؤون الخارجيه بالنقابه من يوم السبت الموافق 22 مايو الى يوم الاثنين الموافق 24 مايو في الساعه 10 الصبح لحد 3 العصر، ويتم تلقي التنازلات على المرشحين من يوم الثلاث الموافق 25 مايو الى يوم الاربعاء الموافق 26 من الساعه 10 صباحا حتى الساعه 3 عصرا. صفحتنا خلصت النهارده بعد شكر زميلنا العزيز الاستاذ طارق الجباس رئيس قسم التصوير في صحيفه الدستور. صفحتنا خلصت النهارده. انا عارف ان انت عندك نشوه خاصه كده بالصور اكيد، فربنا دايما بس عظيم الشكر ان كنتوا فتحتوا لنا لا خالص. ان شاء الله مع الوقت باذن الله هنعمل حاجه افضل بكتير، بس ربنا يوفقنا فيها في الفتره الجايه. صفحتنا خلصت النهارده، نشوف حضراتكم بكره. بعد بكره لسه ما اتفقناش، لكن بعد بكره عندنا حوار مهم جدا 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 مع الزميله احد المؤلفات في بتالف دايما قضايا عسكريه وقضايا خاصه بالعسكريين المرموقين في البلد، الاستاذه اميره فكري. عامله كتاب مهم جدا وهو كتاب الراحل المشير عبد الحليم ابو غزاله، والحمد لله هي خدت موافقه عليه من الجيش ومن كل الجهات المعنيه، وهي فعلا هتعمل قعده يوم الخميس تطرح فيه كل وجهات النظر في الكتاب. هي معانا يوم الاربعاء، وان شاء الله نوعد حضراتكم بحلقه مهمه جدا باذن الله، تاريخ مهم جدا لشخصيه مهمه جدا هو المشير عبد الحليم ابو غزاله. سلام عليكم.